النهارده هنعرض حاجة مهمة جدا، وهو سكريبت داينامو سكريبت ل رينمبرينج للرومز. يعني ايه؟ يعني لو انا عندي كذا روم في المشروع وعايز اعيد ترقيمهم بناء على يعني ترتيب معين انا بحدده. هنعرض الكود. لو انت محتاج الكود هتلاقيه موجود في الديسكريبشن، تقدر تدونه على طول. لو انت مهتم اكتر بالداينامو فالنهارده هنمشي على الكود يعني واحده واحده وستيب باي ستيب، وهنشوف ازاي ممكن نعمل حاجه زي كده بمنتهى البساطه في الداينامو. يلا بينا. طيب، ده اول حاجه. ده عندي مشروع بالمنظر ده. لو احنا لاحظنا هنا ترقيم الفراغات، فهتلاقي ان انا عندي روم تاجز محطوطه، والروم تاجز مترتبه بسيكونس معين. هنلاقي هنا نلاحظ 121 122 123 124 125. لو انا عايز مثلا امشي هنا للاخر وارجع تاني، هل مثلا مطلوب مني ان افضل اسمي الحاجات دي مانيوال، ولا ممكن نعمل حاجه تقدر تسهل لنا الموضوع ده وبخطوات بسيطة أقدر أتشيك أو أقدر أران سكريبت يقدر يرقم لي الرومز دي تاني؟ طيب، مبدئيا لازم أتعرف أنا هنا بلعب في بارامتر إيه. لو أنا مسكت الروم تاج دي هلاحظ إن ال 121، لو أنا مسكت الروم تاج دي هلاحظ إن ال 121 دي أريا من الروم نمبر، فهي بتقرا النمبر بتاع الروم. يعني التاج هنا قاري من الروم نمبر 121، وبالتالي فانا البارامتر اللي انا عايز اغيره او اللي انا هلعب فيه هو الروم نمبر. طيب، تعالوا نشوف الرننج بتاع السكريبت. المفروض ان انا اعمل ايه عشان ارنه، ومفروض او ايه الستبس بقى ان انا اوصل للسكريبت زي كده. طيب، اول حاجه هنفتح الداينامو ونفتح الكود بالمنظر ده. دي الانبوتس بتاعتي. اول حاجه بيقول لي ان انا لازم ارسم سبلاين از موديل لاين. يعني ايه؟ يعني ان انا ارسم سبلاين يكون كل نقطه كنترول بوينت من السبلاين ده يكون جوه روم انا عايز ارتبها بترتيب معين. يعني ايه الكلام ده؟ يعني مثلا انا هروح هنا على الموديل لاين وهروح اقول له هختار سبلاين وهبدأ ادوس كليك. مثلا انا عايز يرقم لي دي اول حاجة في الروم، فهدوس عليها كليك وهدوس هنا كليك، يبقى دي تاني واحدة هتترقم معايا. هنا كليك، تالت واحدة، دي رابع واحدة، دي خامس واحدة، سادس واحدة، سابع واحدة، 8 9. تمام. وبعدين هدوس اكزit عشان اطلع من الامر. هنلاحظ هنا لو مسكنا اللاين هنلاحظ ان كل نقطة واقعة في روم معين. تمام. طيب، نبدأ بقى نشغل السكريبت بتاعي نشوف هو عايز ايه تاني. اول حاجة بيقول لي select model، فانا لازم اعمل هنا select للسبلاين موديل اللي هو as a model line. تمام. بعد كده مطلوب مني ان انا اقول له البريفكس اللي هو الكلمة اللي بتبقى في اول الترقيم. لو انا عايز مثلا كلمة في اول الترقيم، تمام، انا ممكن هنا اسيبها فاضية او اقول له مثلا A، ممكن احطها A كابيتال مثلا وداش. تمام. او اكتب هنا اسم الزون او اسم البيلدينج وات ايفر. وبعدين ستارت نمبر، انا هيستارت يرقم مني. انا هقول له هنا ستارت من 1. السافكس اللي هو اللي بيتحط في الاخر ممكن اقول له وات ايفر، ممكن اسيبها فاضيه، ممكن احط له اي حاجه، مش هتفرق هنا معايا، ممكن اسيبها فاضيه. تمام. او خلينا عشان احنا بنجرب احط له داش زد، يبقى ده اللي في الاخر. طيب، وبيقول لي البارامتر اللي انت عايز تغيره. طبعا احنا عايزين نغير هنا الروم نمبر، فهو هنا بيتعرف على البارامترز اللي جوه الروم. فلو انا عندي عايز اغير مثلا في روم اي حاجه تاني ويرتبهم بالترتيب، فانا هكتب هنا بارامتر تاني من الروم، هو هيعدل البارامتر ده. ولكن لازم يكون البارامتر ده الفاليو بتاعته، الداتا تايب بتاع الفاليو تكون تكست مش انتجر، يعني بيتكتب فيه كلام. طيب، بعد ما قلت خلاص هنا اخترت البارامترز، هبدأ هنا اقول له ايه، هران بقى السكريبت بتاعي. وهنلاحظ هنا التغيير اللي هيحصل. انا هقول له ران، هتلاحظ ان الارقام بدأت فعلا A وبعدين داش، وبعدين بدأ يرقم من 1 وبعدين A داش 2 داش Z.
هتلاقي لاحظ ان هو مشي بالترتيب فعلا زي ما انا قايل له 4 5 6 7 8 9. تمام. ميزه السكريبت ده في حاجه بقى، لو انا دلوقتي مشيت بالسيكونس ده وبعد ما رقمت خلاص واكتشفت ان في هنا مثلا عايز اخد روم كمان معايا، عايز اخد الكوريدور ده معايا. تمام. انا هنا نسيته، انا عايز بعد ما رقمت مثلا 7 ده يبقى 8. تمام. وده 9 وده 10. طب اعمل الحته دي ازاي؟ هل ههد كله؟ هل هرسم واحد تاني؟ لا، اللاين ده المفروض يبقى عندي في البروجكت، اعمل له هايد وارجع اظهره تاني لو انا عايز اري نمبر كمان مره. وبكل بساطه انا هاد كنترول بوينت تانية، فانا هقول له هنا اد كنترول بوينت، وهقول له انا قلت هنا 6 7 عايز ده يبقى 8، فهاجي احط هنا كنترول بوينت. تمام. وهسحب الكنترول بوينت دي تكون هنا. لاحظ ان حتى لو الخط ما دخلش جوه الروم بس الكنترول بوينت وقعت في الروم، فهو هيريكوجنايز، هيتعرف على ان الروم دي ماشيه معايا في السيكونس طالما نقطه، لان هو ماشي بالنقط ملوش دعوه بالخط. الخط حتى لو ما دخلش الروم بس النقطه وقع جوه الروم، فمعنى كده ان هو هياخدها معايا في الترقيم. طيب بعد كده المفروض اعمل ايه؟ مش هعمل حاجه غير ان انا هقول له ران اجين، ران كمان مره، وهتلاقي فعلا ان هو اتعرف ان في هنا روم تانية وبدأ ياخد 2 3 4 5 6 7 8 9 وبقت دي 10. واللاين ده عندي انا هقدر اخفيه في البروجكت واظهره وقت ما هو عايز اغيه نمبر تاني. لو انا مش محتاجه خلاص امسحه وارسم خط من جديد لو انا عايز حاجه زي كده. وبكل بساطه اقدر اختار الحاجه اللي ممكن، الكلمه اللي ممكن تتحط في الاول، الكلمه اللي بتتحط في الاخر، وبدايه الترقيم منين. طيب الكود ده بقى ايه الستبس بتاعته او ايه الفكره بتاعته او ازاي اقدر اعمل حاجه زيه. اول حاجه ببساطه خلينا ندرس الميثودولوجي اللي احنا عاملينها. احنا راسمين خط، الخط ده بياخد الكنترول بوينتس بتاعته، وكل نقطه بيبدا يتعرف النقطه دي واقعه في اي روم، ويبدا ياخد الرومز دي بالترتيب. ودي نقطه مهمه، يعني مثلا دي اول نقطه بقت في الروم ده، فانا هشوف الروم اللي فيها اول نقطه وهاخدها دي اول حاجه. ليه؟ لان محتاجه ارقمها اول حاجه، وبعدين تاني نقطة واقعة في أي روم، وبعدين آخد الروم دي وأقول له إن دي تاني روم في الترقيم. فأبدأ أرصهم بالترتيب معايا، وبعد كده أبدأ أغير البارامتر بتاعتهم. أي حد شغال داينامو هيبقى عارف إنه عشان يغير بارامتر دي موضوع سهل. element.set parameter value by name، ويبدأ يغير الفاليو بتاعت البارامتر. ولكن السكريبت ده الجزء اللي محتاج شغل فيه او الصعب فيه ان انا محتاج امسك اطلع النقط من السبلاين اللي انا رسمته، ودي برضو عملية سهلة في الداينامو، ولكن ان انا ارتب الرومز دي بالترتيب بحيث ان هو يقدر يرتبهم زي ما انا عايز. طيب نمشي بقى على السكريبت ونشوف ده اتعمل ازاي. اول حاجه من ساعه ما انا اخترت اللاين بدات اعمل عليه عمليه استخراج النقط بتاعته. ليه؟ لان النقط دي اللي انا عايز اعرف هي موجوده في اي رومز. بعد كده تاني حاجه، وده اللي هيتم في الحته دي، هنمشي عليهم يعني شيء من التفصيل، ولكن دلوقتي نبص جنرالي على الكود. بعد ما بطلع النقط بتاعتهم ببدا ان انا يعني ارتب، يعني الاقي النقط دي موجوده جوه اي رومز وارتبهم بترتيب النقط، يعني بيزد على ترتيب النقط ببدا ارتبهم. بعد كده بروح للسيكونس بتاعي اللي هو بكريت سيكونس من الارقام بادئه من الرقم اللي انا قلت اليوزر اديهولي في الانبوت، ويبدا يعمل عليه لسته، ويبدا يمشي لي في الاخر يقوم مغير كل البارامتر بتاعه الرومز اللي معايا. طيب ندخل في الكود بالتفصيل. انا هنا عامل بدايل، يعني لو بالبايثون ممكن تتكتب ازاي، لو بالداينامو تتكتب ازاي. اول حاجه هاخد السبلاين ده اللي هو الموديل كيرف، زي ما احنا شايفين ان انا لما مسكت ده قال لي ان ده موديل كيرف. اوكي، قلت له element.geometry عشان اعرف اطلع منه بارامترز وداتا، لازم امسك الموديل لاين او اللي هو الريفت element وابدا احوله لجيومتري عشان اقدر اطلع منه الفاليوز بتاعته. تمام. فبالتالي حولته لموديل elements، واحنا عارفين ان الاليمنت دوت جيومتري بتطلع لي از ليست، بس انا عايز ايتم واحده، فبقول له هنا هات لي الاندكس بتاعها بتاع 0 عشان يطلع لي سنجل ايتم اعرف اعمل عليه الاوبريشن دي ويطلع لي لسته من الارقام، مش نيستد ليست جوه لسته. انا مش محتاج السيكونس، انا محتاج ان هي تطلع لي لسته واحده بالمنظر ده. قال لي هنا انت مدخل كام؟ 10 نقط. انت عندك هنا 10 نقط. ال10 نقط دول هعمل بيهم ايه؟ طيب ال10 نقط دول هبدا اسيرش على
هبدا اسيرش النقط دي موجوده في اي روم، وانا عندي هنا نوت في الداينامو بيقول لك room dot is inside room. room dot يعني عمليه بتتم على الروم، is inside room هو بيتست البوينت دي جوه الروم ولا لا. طيب احنا لقينا هنا واير جاي من نوت تانية، الواير اللي داخله في الروم، ومعنى كده ان انا محتاج اطلع كل الرومز اللي عندي في البروجكت. انا هنا مسكت البوينتس وتمام وزي الفل، ودخلتها هنا في الروم دوت از انسايد روم. طيب اجيب الرومز ازاي اللي في البروجكت؟ طبعا اي حد شغال داينامو هيبقى عارف ان انا بتبع اللي هو category دوت باي نيم، وبعدين اقول له all elements of category ودخل لي هنا الكاتيجوري. وبفضل دايما ادخل النيم في الكود بلوك. ليه؟ عشان لما اجي ارن السكريبت من الداينامو من الداينامو بلاير ما يظهرليش. لو انا هنا قلت له كاتيجوري اللي هي الدروب داون منيو، هيظهر لي في الداينامو بلاير بره يقول لي اختار الكاتيجوري، انما انا عايز هنا تفضل ثابته، فعشان كده بدخلها في كود بلوك عشان لو انا شغلت من داينامو بلاير ما يظهرليش الاوبشن بتاع اختار الكاتيجوري. تمام. وطبعا العمليه دي بتطلع لي كل الاليمنتس اللي في كل الرومز اللي في البروجكت، 91 روم في الموديل ده. طيب هل العمليه دي ليها alternative او بديل بالبايثون؟ في كود بالبايثون نقدر نكتبه يقدر يفلتر لي يطلع لي كل الرومز اللي عندي في البروجكت، وكمان في اوبشن ان احنا نقدر نخلي يطلع لي اللي في الاكتيف فيو فقط. يعني انا لو استخدمت الكود ده هتلاقي هنا طالع لي الرومز 31 بس. ليه؟ عشان هو بيطلع على الفيو اللي انت فاتحه بس، مش كل المشروع. طبعا دي لو انا عندي مشروع كبير قوي وعندي رومز كتير في كل الادوار، فهيبقى المانيبيوليشن هياخد وقت شويه عشان نطلع الداتا كلها. انما هنا بطلع اللي في البروجكت او اللي في الفيو اللي انا واقف عليه، فده طبعا افضل بكتير. طيب عموما لو استخدمنا الاليمنتس من هنا او هنا واحد، دي كل المشروع دي اللي طلعها لي من البروجكت بس. فطبعا البايثون فيه اختصارات زي ما احنا شايفين، بدل ما استخدم كذا نود هو بيبقى نود واحده، بقدر ازود فيها فيتشرز بقى لان هو بيكوميونيكيت دايركتلي مع الريفت اي بي اي. طيب بعد ما طلعنا الاليمنتس بقول له دي خطوه بس، يعني از فاليديشن ان انا مش عايز روم تطلع لي الاريا بتاعتها فاضيه، لان في رومز احنا عارفين الريفت لو انا رسمت روم ومسحتها لازم ارجع امسحها من المشروع عشان تروح عندي خالص. وبالتالي هنا فبتشيك بس هل الاريا بتاعتها في اريا ولا اي روم موجوده فاليد، المفروض يكون فيها اريا. لو ما فيهاش اريا ده معناه ان هي الفاليو بتاعتها غلط وان المفروض تتمسح. طيب بعد ما عملت التشيك ده، طبعا احنا عارفين ان اي بوليان ده عباره عن بوليان ماسك. يعني ايه؟ يعني ترو اور فولس. وعشان افلتر element بي لازم احطه في النود اللي اسمها list.filter by pool mask. دي بتاخد الليست وبتاخد الماسك بتاعي وبتبدا تفلتر لي الاليمنتس بيزد على الكونديشن ده. يعني اللي ايكوال يعني اللي فاضي هيطلع لي في الان، لان ايكوال فاضي، فالاريا بتاعته فاضي هتطلع لي في الان. فانا عايز الاوت اللي هي مش فاضيه. تمام. فهي دي كده الرومز كلها اللي في البروجكت اللي انا عملت عليها فاليديشن. طيب وجيت وصلتها في روم دوت از انسايد روم. طيب دي بتعمل لي ايه؟ دي طبعا انا عايز كل نقطه من هنا تبدا تتشيك هل هي جوه روم ولا لا، النقطه دي جوه روم ولا لا، النقطه دي جوه روم ولا لا. معنى كده ان انا كل عنصر من ده لازم يلف على كل الرومز اللي عندي في البروجكت. معنى كده ان هيطلع لي لسته فيها كام؟ لو انا عندي 91 روم فهيبقى 91 في 10. تمام. لو جينا هنا نبص على الاوتبوت بتاعت النود دي هنلاقيهم فعلا 910. ليه؟ لان كل واحده من دي او كل روم عندي، انا عندي كام روم؟ عندي 91 روم، فكل روم هتسيرش على النقط دي كلها. كل روم هتمسك النقط كلها ويطلع لي الاوتبوت بتاعهم كلهم. تمام. فاول روم ده الاوتبوت بتاعها اللي هي الليسته دي، تاني روم ده الاوتبوت بتاعها الليسته دي. تمام. وملاحظين ان كلهم فولس. معنى كده ان اول روم ما فيهاش اي نقط من هنا، تاني روم ما فيهاش اي نقط من هنا. لو نزلنا شويه ولقينا مثلا حاجه هنا كان فيها ترو، ف دي مثلا فيها ترو، معنى كده الروم رقم 12 تمام يقع فيها النقطه رقم 7. وفعلا لو رحت الروم رقم 12 وشفت هي ايه والنقطه رقم 7 دي فين، هلاقي فعلا الاثنين فيهم ماتش.
تمام. فانا هنا قدرت اعرف يعني طلع لي هنا اوتبوت او نيستد ليست بتعبر عن النقط اللي متداخله في الرومز. ومن الليسته دي محتاج ان انا اقول له بقى الروم دي وقع فيها اي نقطه. يعني الاوبريشن اللي احنا هنعرضها دلوقتي الستيب اللي بعدها ان انا هبدا اشوف كل روم وقع فيها اي نقطه. تمام. طيب نبدا نروح نشوف هنعمل العمليه دي ازاي. اول حاجه قلت له طلع لي الاندكس بتاعي. تمام. قلت له لو الاليمنت عباره عن ترو طلع لي الاندكس بتاعي. تمام. فهو كل ما يلاقي ترو هيبدا يطلع لي هو رقم كام. تمام. يعني هنا مثلا هو طبعا دي العمليه دي بتمشي على يعني كل الايتمز على كل ليست، يعني بيمشي على كل دي مره واحده. فلو لقى list.index of true، لو لقى دي فيها true تمام هيقوم مطلع لي الاندكس بتاعها. طب لو ما لقاش فيها true هيطلع لي -1. -1 دي معناها ان ما فيهاش، -1 معناها ان ما فيهاش. هنا لقى ايه؟ في true في 0 قام مطلع لي هنا 0. تمام. هنا جاب لي الاندكس اللي بتعبر عن الترو. وخدوا بالكم ان كل ليست من هنا هي 910 ايتم، كل ليست فيها 10 ايتم، معنى كده ان هم 900 وان هم 91 ليست، 91 ليست، وهنا الاوتبوت 91، يعني كل ليست اترجمت باوتبوت واحد. طيب نروح للخطوه اللي بعد كده. بعد كده ببدا اقول له سيرش لو هو -1، لو دي الخانه دي -1 تمام اكتب لي فيها null. بكتب null ليه؟ عشان اقول له بعد كده امسح لي النلات وسيب لي الارقام اللي هي ايه الصحيحه فقط. تمام. فلو هي -1 ده معناه ان هي ما فيهاش ترو. طب لو هي ترو، لو هي فيها ما فيهاش -1، فانا عايز الرقم ده، وبالتالي لو فيها -1 هيكتب null، لو ما فيهاش -1 هيحط الرقم على طول. طيب بعد كده لو تلاحظوا ان انا عملت list.clean عشان يشيل النل من الليسته كلها ويطلع لي الاليمنت نضيف بالمنظر ده. معنى كده ان الايتمز اللي حصل فيها ماتش يعني على حسب الرومز هي ال0 وال1 وال9 و8 و2 و3 و6 و4 و5 و7. تمام. الارقام دي بتعبر عن ايه؟ بتعبر عن الاندكس بتاعه البوينتس اللي حصل فيها ماتش مع الرومز. طيب بعد كده عملنا ايه؟ بعد كده قلت له list.index of الليسته اللي طلعها لي دي، قلت له اعمل لي سيكونس. طب انا عايز ايه؟ اطلع ايه تاني؟ انا هنا طلعت الليسته اللي بتعبر لي عن الماتشنج اللي حصل في البوينتس. انا عايز اطلع ليسته برضو بتعبر لي عن الماتشنج اللي حصل بس على الرومز. يعني ايه؟ يعني لما حصل هنا ماتش 0 دي اللي هي بوينت رقم 0، 2 دي بتعبر عن روم رقم 2، فروم رقم 2 بيقع فيها بوينت رقم 0. تمام. روم رقم 2 بيقع فيها بوينت رقم 0. فانا طلعت هنا زي لستة من البوينتس اللي وقع في الرومز، وعايز لستة برضو هنا بتعبر لي عن الرومز اللي ايه اللي هي الليسته دي وقع فيها، اللي هي دي تبقى لستة الارقام ودي لستة الرومز اللي عندي. وعشان اعمل الكلام ده لازم اقول له اعمل سيكونس من الارقام من 0 ل 91. طبعا هي دي 90 بس معانا الزيرو فهي 91، يعني الكاونت بتاع 91. وعشان اعمل دي قلت له اعمل لي سيكونس من الزيرو لحد list count -1 عشان احنا بناخد الزيرو معانا، فالكاونت بتاعي 91 ناقص 1 بقوا 90 معانا الزيرو يبقى كلهم 91. فعمل لي لستة من الارقام. ليه عملت لستة من الارقام؟ عشان اقول له لو هي -1 تمام حط لي نل. نفس الطريقه دي لو هي -1 هنحط نل عشان نعمل لها كلين فتروح. بس لو مش -1 يعمل ايه؟ ياخد لي الان بقى طالما حطيت فاريبل جديد فهو يقول لي ايه الان بتاعي ده، وتقوم حاطط له الليسته بتاعت السيكونس عشان يقوم مطلع لك الايه الارقام اللي هي بتعبر عن الرومز اللي حصل فيها ماتشنج مع البوينتس اللي تحت. فهنا اصبحت ان انا بعبر عن الليسته دي ان هنا بترجم ايه؟ لاحظين هنا اول اندكس في الليسته اللي فوق 2، وهنا اول فاليو 2، وهنا اول فاليو 0. ده معناه ايه؟ معناه ان انا هنا الليسته اللي رقم 2
تمام، حصل فيها ماتش مع البوينت رقم 0. عرفت منين الكلام ده؟ لاني هنا كل لستة بتعبر عن روم وهي بتسيرش جوه الارقام دي. فروم رقم 2 عملت سيرش في كل النقط دي، هل هي جواها النقطة دي ولا لا، فحصل ماتش في 0. شايفين العلاقة دي جت منين؟ ده الاصل بتاعها اللي هي النود اللي طلعت لي العلاقة دي، والعلاقة دي حللتها وطلعت منها 2 parallel lists ماشيين مع بعض، كل روم بتعبر عن ايه قدام. طيب بعد كده المفروض اعمل ايه؟ دي النقطة بقى المهمة خالص. طبعا دي equivalent، الروم رقم 2 فيها النقطة دي، والروم رقم 3 فيها النقطة رقم 1. طب احنا مش قلنا في الاول ان انا يهمني ان انا اطلع الرومز بالترتيب؟ انا هنا لو رحت قلت له انا عايز الروم رقم 2 هجيبها، الروم رقم 3 هجيبها، الروم رقم 4 هجيبها، ولكن الروم رقم 2 هي فعلا 0 بتعبر عن اول نقطة. الروم رقم 3 تمام، هو هنا كده مترتبين 2 3 4 5 6 اوكي. الروم رقم 3 بتعبر عن النقطة رقم 1، ولكن الروم رقم 4 بتعبر عن النقطة رقم 9. فانا لو مشيت بترتيب، لو انا جيت قلت له هات لي الاليمنتس دي وابدا احط غير القيم بتاعتهم، انا كده هبقى ما عملتش حاجه. لا، انا عايز دول اللي هي الرومز دي تترتب، او الاندكس بتاعت الرومز دي تترتب بناء على ترتيب النقط اللي هي الاندكس بتاعها بالمنظر ده. وبالتالي عندي هنا فانكشن في داينامو اسمها list.sort by key. يعني ايه؟ يعني انت تدخل له list وتقول له هنا الكي بتاعي. يعني ايه الكي؟ يعني هنا على حسب ده 0 تمام وده 2، فهو عارف ان الزيرو الاول فهيسيب لك هنا 2، واحد بعدها 1 فهيسيب لك التلاتة، بعد الواحد في 2 هيشوف 2 فين، 2 اللي هي رقم اندكس رقم 4، 6 هيقوم حاطط لك 6 بعدها، فيقوم يرتب الليسته اللي فوق دي بناء على الليسته اللي تحت. وهنا بيرتب لك دي بتعبر عن الرومز، الاندكس بتاعت الرومز عندي اللي انا بدلاله الليسته دي هعرف اطلع الرومز. طيب اللي تحت دي بتعبر عن يعني انا بعيد تاني لان عارف الحته دي هي اكتر حته كومبليكيتد في الكود. فدي الليسته اللي تحت بتعبر عن اللي هي الماتشنج بين النقط تمام. فانا عايز ارتب لستة الرومز بالترتيب بيزد على الليسته بتاعت الايه الماتشنج بالبوينتس، بترتيب البوينتس تمام. وصلت هنا لاندكس مترتبين وبيعبروا عن الرومز، وهو ده اللي انا عايز اجيبه. لان ببساطه خالص هقول له list.getItem@index، روح هات لي بقى من الليسته الاساسيه بتاعت الروم اللي احنا بدانا بيها manipulation، روح هات لي منها الاندكس اللي هم دول تمام. وهنا هيطلع لي الرومز مترتبين على حسب ما انا اخترتهم تمام. ودي طبعا الليسته دي وهتلاقيها واخده خالص من اول الرومز كلها بعد ما عملنا عليها الفاليديشن. لو فاكرين بعد ما عملنا الفاليديشن قلنا هي دي الرومز اللي انا هشتغل عليها، وبدانا نشتغل هنا، وهي دي اللي هاخدها عشان اطلع منها الايه الليسته المترتبه بتاعت الرومز اللي انا هعمل عليها الاوبريشن بتاعي. طيب بعد كده انا كده وصلت لنص الكود خلص معايا، اللي هو وصلت الليسته فيها الرومز مترتبين، ما بقاش فاضل غير ان انا ادخل فيهم الترقيم بالترتيب. يعني الروم اللي فوق دي اللي ده الاي دي بتاعها ادخل فيها رقم 1، الروم اللي التانية ادخل فيها رقم 2. لو جينا نتست الحته دي ومسكت دي فعلا هتلاقيه يعني وقف على الكافيتيريا او سنترها في السكرين تمام. لو مسكت التانية هتلاقيه راح على اللي هي فعلا رقم 2، ودي 3 اللي بعدها، ودي 4 وهكذا. فكده فعلا هو عمل يعني الكود ماشي صح لحد دلوقتي، ومفروض انا بتست برضو كل فتره. طيب الجزء الاخير، قبل ما ندخل في الجزء الاخير خلينا نشوف برضو بالبايثون ممكن حاجه زي كده تتعمل ازاي، لان برضو هنا ملاحظين نودز اكتر. هنا البايثون فيه اختصار. من اول ما جبنا الليست دي ببساطه خالص انا برضو مش هتعمق جوه الكود، ولكن عملنا فور لوب عشان نقدر دايركت على طول عشان نقدر نطلع يعني از ليست. شايفين هنا عملناها على خطوتين فوق في الداينامو، انما في البايثون هنا كانت خطوه واحده طلعنا منها ليست بتعبر عن الاندكس بتاعت الروم، وراها على طول الاندكس بتاعت اللي هي البوينتس على طول، وقدرنا نفصلهم ونقدر يعني ببساطه خالص طلعنا هنا 2 lists من الايه نفس ال 2 lists اللي فوق، اللي هي واحده بتعبر عن الرومز والتانيه بتعبر عن البوينتس. واستخدمنا بايثون تاني في ان احنا نرتب الليست دي بناء على الليست التانية،
وده الكود اللي بيعمل الكلام ده، ان هو بيرتب واحدة بناء على التانية، وفعلا طلع لي الاندكسز بتاعت الروم مترتبين بالمنظر ده، وقدرت انادي على الرومز الاساسية وفعلا جبتهم برضو بنفس الطريقة اللي فوق. تمام، فاحنا هنا وصلنا لنفس النتيجة، ولكن في بعض العمليات في البايثون بتبقى مختصرة اكتر او ابسط. طيب، اخر بقى حاجة في الكود، عرفنا بقى عندي لستة من الرومز بكل سلاسة وبكل وضوح. هروح اعمل ايه؟ هروح اقول له، طبعا المفروض يونيك يعني دي مش اوكي. طيب، هروح اقول له اعد لي الليسته دي فيها قد ايه. تمام، الليسته دي فيها 10. تمام، معنى كده ان انا عايز اعمل سيكونس بيبدا منين؟ انا عايز اعمل سيكونس من الارقام بيبدا منين؟ لاحظ ان الستارت دي هي الانبوت بتاعك الاساسي. روح كده للانبوت هتلاقي هي دي الستارت نمبر، عشان لو قلت له عايز استارت ب 100 هيبدا يعمل لي سيكونس من 100 لحد كام؟ هيعمل لي سيكونس هنا من الستارت بتاعي ب 100، والاماونت يعني يمشي، يعني يفضل ماشي قد ايه؟ يفضل ماشي 10 من بعد ال100، والستيب 1. تمام، وفعلا هنلاقي ان احنا لو دخلنا هنا 1 هيقوم عامل لي لحد 10. طيب لو دخلت له هنا مثلا 100، تعالى كده نجرب ندخل هنا 100 ونقول له رن ونشوف حصل ايه هنا. لاحظ ان هو بقى 100 101 لحد 109. تمام. طيب، بعد ما عملت السيكونس ده الموضوع بقى بسيط جدا، خلاص انت مش محتاج غير نود تقول لك ايه element.set parameter value by name، ودي اخر حاجه خالص. انت بقى التغيير الحقيقي، روح للمشروع وغير التغيير الحقيقي ده. طيب التغيير اللي المشروع ده هعمله ازاي؟ هبدا ادخل الارقام دي على طول في الفاليو. تمام، اللي هو خد هنا الاليمنتس. طب الاليمنتس دي فين؟ الاليمنتس دي هي اللي جايه لي من الليسته دي، اللي هي دي اللي هم دول الاليمنتس بتوعي. تمام. البارامتر نيم، لاحظ في الاول انا قلت لك ان انت لو عايز تكتب في اي بارامتر نيم فده برضو انبوت. انا هنا كتبت نمبر، فالنمبر بتاع الروم هو اللي اتغير. لو مثلا كتبت روم نيم، الروم نيم هو اللي هيتغير. تمام، فده البارامتر اللي انا بكتب فيه. طيب، ده الاليمنتس عرفنا جايه منين، عرفنا البارامتر نيم جاي منين. الفاليو بقى المفروض ان انا لو دخلت الفاليو من هنا على طول، فمعنى كده ان الارقام هتتحط من غير الكلمه اللي قبلها ولا الكلمه اللي بعدها. ولو انا عايز اعمل كده فانا لازم اعمل النود دي اللي هي بتقول string، اجمع لي السترنج اللي هي جايه من A، من جايه من الفاريبل اللي اسمه A. هو هيلاقي A فيعرف ان ده فاريبل، فهيروح ياخد يقول لي وصل واير منه. وبعدين البي خد السترنج اجمعها على يعني اجمع الاي على البي واجمعهم على السي. تمام، فهنلاحظ ان بالمنظر ده الاي دي قيمتها ايه، اللي هي الكلمه اللي بندخلها في الاول، اللي انا قلت لك دخلها هنا في الاول خالص، اللي هي اي داش. والسي اللي هي suffix اللي هي داش زد. تمام، واللي في النص اللي هي البي اللي هي كانت السيكونس من الارقام. تمام، لو رحنا كده هنلاقي البي اللي هي سيكونس من الارقام، بس طبعا ده لازم نحوله الاول لسترينج لانه ده عباره عن ارقام. تمام، فقلت له a plus b plus c واحط هنا الفاليو واقول له run، وارجع ابص على الكود بتاعي هلاقي فعلا الترقيم بدأ من 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109. وبكده تبقى احنا عرفنا ازاي نقدر نعمل كود زي كده بكل بساطة. في حتة تعقيد في النص بس لو ركزنا فيها هتلاقي الموضوع بسيط جدا وسهل جدا، وسكريبت زي كده يعني بيوفر كمية وقت ضخم جدا لأي حد عايز يرقم بنفسه، عايز يسمي بنفسه. بلس ان انت اللي بتكرييت الحاجة اللي انت عايزها، فتقدر تضيف، تقدر تعدل، تقدر معاك السكريبت بتاعك تقدر تعمل فيه اللي انت عايزه. مبتبقاش محكم بلجن معينة شغالة بطريقة معينة ضربت في فيرجن معينة، لا انت معاك الايديا، معاك السورس ايديا اللي انت تقدر تطور فيها، تعدلها على حسب الشركة، تبدأ تحط فيها سيكونس مختلف، تبدأ تحط السيكونس بيزد على حاجة تانية. يا رب يكون يعني الموضوع فيه إفادة، وشكرا جدا لكم.